Nigerians participating at musabaqa will be like, Bismillahir Rahmanir Rahim. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا الله أكبر ما شاء الله ولا تقتلوا أولادكم من إملاق انتبه للقلقلة ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نعم ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن